بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد في سلسلة ليزانترفاس جرافيك جافا سي ام اس سوينغ. واليوم ان شاء الله يكون الفيديو الاول في عدة فيديوهات غنديرو فيه البرمجة ديال ان سودوكو، لعبة سودوكو. اليوم ان شاء الله غنستفو لي كومبوزون ديالنا في الانترفاس جرافيك وغنستعملو ما يسمى باللاي اوت. فغنستعملو جوج انواع ديال اللاي اوت، بوردر لاي اوت وجريد لاي اوت. وشنو هو اللاي اوت؟ اللاي اوت هو الطريقه باش تستف لي كومبوزون ديالك في لا فونيتر ديالك. نشرح بعدا لي لاي اوت اللي غنستخدم. فهما عندي دي زيماج هنا. هذا البوردر لاي اوت، فكتلاحظوا انه كيستف لي كومبوزون شمال جنوب شرق الغرب والسنتر هنا. اذا لي كومبوزون ديالك الا اختاريتي بوردر لاي اوت راه كيتستفوا بهذه الطريقه. انت كتختار الجهه اللي بغيتي تحطو فيها، لا ديريكسيون اللي بغيتي تحطو فيها. هذا البوردر لاي اوت. الجريد لاي اوت هو هذا، كتستف لي كومبوزون ديالك على شكل شبكه. كتلاحظوا عندي 9 ديال لي بوطون مستفين على شكل شبكه 3 في 3، وماشي بالضروري يكون 3 في 3. انت كتختار شحال من لين وشحال من كولون. اذا هذا هو الجريد لاي اوت وهذا هو البوردر لاي اوت. هادو هما جوج لاي اوت اللي غنتكلموا عليهم اليوم، اللي غنستخدموهم اليوم. مزيان، اذا نجيو نكريو البروجي ديالنا، نسميوه سودوكو فينيش. نجي هنايا كليك دغوا نيو جي فريم فورم ونسميها فونيتر فينيش. ها هي لا فونيتر ديالي. واش غندير؟ كي غنستف انا لي كومبوزون ديالي، اول حاجه غندير واحد البانيل كبير هنايا غيكونوا فيه لي كاري، لان السودوكو فيه 9 ديال المربعات. مربع هنا، حدا مربع هنا، حدا مربع هنا، وثلاثه عاوتاني تحت منهم وثلاثه تحت منهم، يعني 9 ديال المربعات. اذا كل مربع غنديرو بان بانيل. غندير ان بانيل كبير، ان كونتينور كبير هنايا، ووسط منه غندير 9 ديال لي بانيل، وغندير واحد البانيل صغير لتحت غندير فيه لي بوطون ديال لو جو ديالي. اذا اول حاجه غنحتاج جوج ديال لي بانيل، جوج ديال لي كونتينور، كونتينور كبير وكونتينور هنا صغير. غنجي لا باليت ونهز بانيل هنايا، وغنختار ان اوتر بانيل نحطو هنايا. وراني استفتهم دابا بهاد الطريقه. انا ما بغيتش نخليهم بهاد الطريقه، بامكاني نخليهم بحال هكا. انا بغيت نستعمل البوردر لايات، فغنجي للنافيغاتور. وانت هما هاد النافيغاتور غنبقى نجي ليه بزاف نفلو، غنبقى نهز لي كومبوزون نحطهم. ولكن الا بغيتي تغير الوضعيه ديالهم ها ملي كنجيبها من البانيل هنا. فكتلاحظوا ها الفريم ديالي، لا فينيتر ديالي فيها دابا جوج ديال لي بانيل. فغنجي للفريم كليك دغوا سيت لاي اوت ونختار بوردر لاي اوت. هنا هو، ها هو بوردر لاي اوت. كتلاحظوا هو استف ليا لي دو بانيل ديالي. باش تعرفوا اين ديريكسيون يكون لا بانيل، كتسيليكسيوني البانيل وتجي لي بروبريتي ديالو وتقلب على ديريكسيون. طلعتو ديريكسيون اش عطيه هنا؟ عطيه فيرست. اش غندير لهذا؟ اش غنعطيه هنا؟ غنعطيه سنتر. فنجي هنا ونختار سنتر، ونختار لو دوزيام بانيل. هذا لو دوزيام بانيل مابقاش كيبان دابا، الاخر خدا الحيز كامل. غنجي لهذا البانيل هذا وهنا غنختار ساوت. فهو ولا لتحت، راه ما كيبانش لكم مزيان لان البانيل تقريبا خاوي ولا كانه سطر. فكتلاحظوا هذا السطر الليموني هنا، هذا هو البانيل ديالي. كاين البانيل الفوق وكاين البانيل لتحت. هذا البانيل الفوقاني راه شاد دابا هادشي كامل، والبانيل الثاني راه شاد غير لتحت. ما عنديش حتى كنسيليكسيوني هنا. بغيت نسيليكسيوني خصني نمشي للنافيغاتور وندير البانيل الاول. فكتلاحظوا ها هو كيبان ليا لتحت. مزيان، اذا دابا غنجي لهاد البانيل هذا الفوقاني اللي في السنتر، وغندير ليه اللاي اوت ديالو جريد لاي اوت. كليك دغوا سيت لاي اوت، بلاصه فري ديزاين اختار جريد لاي اوت. مزيان، ودابا نهز 9 ديال لي بانيل ونحطهم فيه. دونك ها الاول، ها الثاني، ها الثالث. دابا غير هزو حط، ما تسوقش كاع فين كتحط. ها الرابع، ها الخامس، ها السادس، ها السابع، ها الثامن، وها التاسع. نجي للنافيغاتور ونشوف فين تستفو دوك لي بانيل. لاحظتوا راه كيخشي شي وسط شي. انا بغيت هاد لي بانيل كاملين يكونوا وسط هاد البانيل 3. شوف، اذا غنجي هذا نخرجو برا. شتي انا مسيليكسيونيهم وهازو نخرجو برا. زيد شنو اللي باقي؟ شي واحد وسط واحد، هذا نهزو حتى هو الفوق هنايا.
فخص هاد لي بانيل كاملين هانتوما لاحظوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هاد 9 لي بانيل كاملين خصهم يتهزوا يداروا في هاد البانيل هذا. اول حاجه غنجي لهاد 9 كاملين نسيليكسيونيهم ونطلعهم واحد شويه هنا مزيان. لاحظتوا دابا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اذا زدت ليا دوك لي 9 ديال لي بانيل في داك البانيل الكبير مزيان. الاشكال انك تلاحظوا زدتهم ليا افقيا ما داش ليا 3 في 3. الا بغيتيها خصك انت تبريسيزيها. فكنجي نسيليكسيوني الجريد ديالي ها هو خصك تسيليكسيوني لنا جريد لاي اوت. فكتبان لك انا في البروبريتي ديالو كولومز و روز. في كولومز يعني لي كولون كتختار 3 وفي روز كتختار 3. اونطري هانتوما لاحظوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. غنسيليكسيونيهم كاملين باش تبان لكم الشكل ديال الشبكه. شوف هما 9 ديال لي بانيل مخشيين في ان سول بانيل واللاي اوت اللي مسيليكسيوني هنا هو جريد لاي اوت. نجي دابا لهذا ما خاجي فيه حتى شي حاجه هاد الساعه فخصني ندير فيه 4 ديال لي بوطون غنهزهم ونحطهم فين ما حطيتهم في الاول ولكن بعد غنجي نهزهم ونخشيهم في هاد بانيل واحد. اذا نجي لاباليت دابا ونهز 4 بوطون وحط فين ما حطيتي ماشي مشكل. هما 4 بوطون. الا جيت هنايا غنلقى هاد لي 4 بوطون تخشاو في هاد البانيل هذا فغنسيليكسيونيهم بربعه ونطلعهم كاملين البانيل 1 ونطلقهم مزيان. هما دابا تستفوا ليا في هاد البانيل التحتاني. هو البانيل دابا اللي ما كانش باين لما حطيت فيه دي كومبوزون لاحظتوا راه ولا باين. هاد البانيل الفوقاني ها هما لي 9 بانيل والبانيل التحتاني اللي ما كانش باين لما تخشاو فيه هاد الربعه ولا باين. ايوا وبغيتهم يتستفوا حتى هما على شكل شبكه فغنجي لهاد البانيل هذا وندير كليك دغوا سيت لاي اوت جريد لاي اوت. لاحظتوا ها هو دابا داك البانيل تستفوا فيه هاد 4 ديال لي بوطون والبانيل الفوقاني راه باقيين فيه دوك 9 مزيان. راني قربت لداكشي اللي بغيت. دابا نجي كل بانيل من هادو خصني نحط فيه 9 ديال لي زون دو تكست اللي غنبقى ندخل فيهم الاعداد ديالي. فغنجي لاباليت نهز تكست فيلد ونحطو هنا. واش غندير غنبدل هذا ونكوبيه بليزيور فوا. ف ايديت تكست نخويه ونجي لهاد البانيل هذا الصغير هذا وندير كليك دغوا سيت لاي اوت. راه داير عاوتاني فري ديزاين فغنختار جريد لاي اوت. فكتلاحظوا ديك لا زون دو تكست عمرت لي انا البانيل كامل ولكن ما حدي كنهزو كنحط وراه كيتبدل. لاحظوا انا نجي نهز تكست فيلد اخر ها هما ولاو 2 3. اذا غنجي edit text خويه edit text خويه كونترول سي و كونترول في كونترول في. فهما 9 ديال لي زون دو تكست هنا ولكن مستفين عاوتاني بشكل افقي. فغنجي للنافيغاتور ونختار هاد الجريد لاي اوت هذا وندير عاوتاني هنا 3 وهنا 3. هو ستفهم لي على شكل شبكه ونجي نكوبيهم. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كونترول سي ونجي هنايا كونترول في. نجي هنايا كونترول في كونترول في كونترول في كونترول في كونترول في كونترول في اي كونترول في. دابا خصني ندير شويه ديال لي زيسباس ميمكنش غنخلي هادشي ملصق بحال هكا. خص هاد البانيل هذا يكون بعيد شويه على هاد البانيل هذا يكون بعيد شويه على هاد البانيل هذا فخصني واحد شويه ديال الفراغ. فغنجي نسيليكسيوني البانيل الكبير اللي كيحتوي هاد 9 هادو فين هو هذا شتي فوالا انا سيليكسيونيتو بانت ليا الليمونيه. شتو هو داك الخط الليموني كيدور يعني داك البانيل الكبير. والجريد لاي اوت ديالو غنجي نسيليكسيونيها ونجي هنايا ولاحظوا اوريزونتال جاب فيرتيكال جاب يعني شويه ديال الفراغ افقي وشويه ديال الفراغ عمودي. فغندير هنايا 10 وندير هنايا 10. كتلاحظوا دار ليا شويه ديال الفراغات ما بين لي بانيل. لا ميم شوز في كل بانيل خصني ندير شويه الفراغات ما بين لي زيليمون ديال هاد الشبكه هادي. فغنجي نسيليكسيوني هاد الجريد لاي اوت وهنايا راني ما دايرش جريد لاي اوت هادشي كيدير شويه ديال الزيرو. هنا راني مستفادو سو فورم د جريد لاي اوت. هنا راه واخا كوبيتهم كوليتهم
ولكن البانيل اللي تحت منه راه ماشي جريد لاي اوت. فغنجي للنافيغاتور هنا، ها هو شو هو البانيل، شو ما كاينش جريد لاي اوت. لاحظوا هنايا جي بانيل كاين جريد لاي اوت، هنا ما كاينش. فكليك دغوا سيت لاي اوت جريد لاي اوت. الوغ لا ميم شوز فيهم كاملين جريد لاي اوت. غنسيليكسيونيهم كاملين دقه وحده، هذا وهذا وهذا وهذا، زيد وهذا وهذا. كليك دغوا سيت لاي اوت جريد لاي اوت. صافي هما تقسموا كاملين جريد لاي اوت. كان عاوتاني خصني ندير لي لين اي لي كولون 3 فيهم كاملين. فغنجي سيليكسيوني هذا وهذا، الثاني الثالث الرابع خامس سادس سابع ثامن. سيليكسيونيت كلشي، 1 2 3 4 5 6 7 8 هذا 9. ونجي هنايا كولمز 3 روز 3 اونطري. صاي مزيان. نعطيو دابا داك اللي كيساي زون دو تكست، مابقاش عندي داك السين ديال البتيت ايرور اللي كانت هنايا. دابا نجي نسيليكسيون عاوتاني كاملين وندير داك الفراغ العمودي والفراغ الافقي. كان خصني نديرها دابا ولكن نسيتها، ماشي مشكل. دونك غنجي نعاود نسيليكسيونيهم كاملين. هادي فيها تماره، هكذا كنديرها قدامكم باش تضبطوا المسائل كي كدار. هادشي دابا كيسهل لك ما تجيش دير هادشي بالكود، هادشي كديرو غير من هنا. صاي انا سيكسيونيت كاع لي جريد لاي اوت، ونجي هنايا وندير 10 10 شو الفراغ الافقي 10 والفراغ العمودي 10. مزيان. اش باقي خصني نزيد شويه ديال الفراغات من الفوق ومن الجناب ومن التحت هنايا، ما يجيش شي لاصق لشي. فغنختار هاد البانيل كبير هنايا وغندير ليه واحد التريك بلي بوردور. فغنجي لداك البانيل فين هو، ها هو هذا بانيل 2، وغنجي هنايا البوردور بوردر شو، ونكليكي على لي 3 بوين ونختار امتي بوردر، يعني اون بوردور خاويه. ولكن هنا في هاد انسيت ندير هنايا 10 10 10 10. هنا حيدت واحد لا فيرغول نرجعها. فكنقول ليه دير ليا لا بوردور 10 من الجهات كاملين. ومعنى امتي بوردور يعني بوردور خاويه، ما ديرش ليا شي خط. الا درتي هنا لاين بوردر غيدير لك خط. لا انا بغيت اسيدي امتي بوردر، امتي هي فارغ ولكن الوسع ديالو 10 من الجهات كاملين. اوكي لاحظتوا انا هذا لي واحد 10 بيكسل من الفوق، 10 بيكسل من الجناب، و10 بيكسل من التحت. مزيان. ها شنو ندير عاوتاني شويه الفراغ ما بين هاد لي بوطون. لي بوطون شي داخل في شي، بالاضافه انهم دخلوا لي في هاد البانيل هذا. هاد البانيل التحتاني داكشي ملصق. فغنجي نختار داك البانيل نيت فين هو بانيل 1 هذا، ونجي هنايا البوردور عاوتاني ونختار امتي بوردر، وهنا ندير هاد المره غير 5. ندير 5 5 5 5. اوكي. فهو داير واحد شويه ديال الفراغات ما بين لي بوطون وما بين البانيل فحد ذاته. مزيان. دابا لي بوطون خصهم يتباعدوا واحد شويه، ولي بوطون على شكل الشبكه راني داير جريد لاي اوت تما. فالا بغينا فراغ ما بين لي كومبوزون ديال جريد لاي اوت قلنا كنستعمل ديك اش غاب و في غاب، داك الفراغ الافقي والعمودي. فغنجي نسيليكسيوني داك الجريد لاي اوت ها هو اللي فيه لي بوطون، وفي الفراغ الافقي ندير هذا 10، والفراغ العمودي ندير واحد 10. واحد الفراغ العمودي ما محتاجوش، دينا غير 0. طلعتو دار ليا فراغ 10 هنا 10 هنا و10 هنا. ودابا هنا غنوريكم الفائده ديال هاد جريد لاي اوت. لاحظوا دابا شي ما حدي كنصغر لا فينيتر ديالي ولي كومبوزون كيصغروا معاه. شتي يعني هاد لي 4 بوطون هادو كيما كانت المساحه ديال لا فينيتر ديالي راهم غيقسموا ديك المساحه على 4. ولا ميم شوز في هاد لي زون دو تكست. هادي هي الفائده ديال جريد لاي اوت، كيشد لي كومبوزون ديال كاملين وكيقسم المساحه ديال لا فينيتر ديالك ويعطي كل واحد نفس المساحه. اذا هاد البوطون قد هاد البوطون قد هاد البوطون قد هاد البوطون. بامكانك تغير لي ديمونسيون. مثلا بغيتي هذا ياخذ غير
خانه وحده، وهذا بغيتي ياخذ جوج ديال الخانات من لاكري ديالك يمكن، ولكن هذاك الشيء ما غندخلوش فيه دابا. نعاود نكب هذا شويه. طيب كومس. دابا نجي نبدل لو تكست اللي كاين في هاد لي بوطون هادو. هذا غنجي ندير فيه جوي. هذا الا بغيتي تعاود تبدا من الاول، راك وسط اللعبه ولكن بغيتي تبدا من الاول عاوتاني، غندير رجوي ولا ريكومونسي ولا سمي كيما بغيتي. هذا choisir le niveau، choisir niveau، وهذا كيتي، ونبدل حتى لو نون ديال لي بوطون، ما كنبغيش نخليهم بالاسماء اللي كيعطيهم. فتشينج فاريابل نيم، هنا ندير بتا ان جوي، سميتو انا واقيلا غلط، بتا ان جوي، هيدا الان. هنا بتا ان rejouer، هنا btn niveau، هنا btn quitter. مزيان. وخصني نبدل حتى هاد لي زون دو تكست، غنبدلهم لو نون ديال لي فاريابل ديالهم. عرفتو دابا الا جيت هنا شانج فاريابل نيم غنسمي عليه جي تكست فيلد واحد، ما بغيتش نبقى نعتمد على هاد الاسامي هادي، غنسمي هادي تي اكس تي واحد، هادي تي اكس تي 2، وهكذا فيهم كاملين، ولكن ما غنسميهمش في الفيديو. دابا غنحبس الفيديو تنسميهم كاملين، فديروا نتوما لا ميم شوز. تي اكس تي 1 تي اكس تي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 توصل لهادي اخر وحده 81. اذا في الاخير خص يولي عندك من تي اكس تي 1 حتى تي اكس تي 81، وانت غادي بليلين هنا، لان هادشي راه غنحتاجو في الكود، ماشي كنديرها غا ديكور، هادشي راه غتحتاجو في الكود. من تي اكس تي 1 هنا حتى تي اكس تي 9 تي اكس تي 10 حتى تي اكس تي 18 وهكذا حتى الاخير هنا تي اكس تي 81. هكذا نكونوا سالينا لابارتي ديال الانترفاس غرافيك. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنبداو اللوجيك ديال السودوكو. والاساسي هنا اللي ضبطوا هو داك التعامل مع جريد لاي اوت وبوردر لاي اوت، وخصوصا الجريد لاي اوت هي اللي ركزنا عليها بزاف، راه كتنفعك بزاف هاد الجريد لاي اوت، لان لي كومبوزون كياخذوا المساحه الاجماليه ويقسموها بيناتهم، فداكشي ديما كيبقى ايغال، ماشي بحال لي زوطخ لاي اوت. لاي اوت الاخرين يمكن يخنز لك الامور. اذا نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غنبداو فيه اللوجيك. السلام عليكم ورحمه الله.